بسم الله الرحمن الرحيم. يا رزاق يا فتاح يا باسط يا وهاب، يا وهاب يا باسط يا فتاح يا رزاق، يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا باسط، يا باسط يا وهاب يا رزاق يا فتاح. اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا فتاح يا باسط يا وهاب، يا وهاب يا باسط يا فتاح يا رزاق، يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا باسط، يا باسط يا وهاب يا رزاق يا فتاح. اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا فتاح يا باسط يا وهاب، يا وهاب يا باسط يا فتاح يا رزاق، يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا باسط، يا باسط يا وهاب يا رزاق يا فتاح. اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة
وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا فتاح يا باسط يا وهاب يا وهاب يا باسط يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا باسط يا باسط يا وهاب يا رزاق يا فتاح. اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا فتاح يا باسط يا وهاب يا وهاب يا باسط يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا باسط يا باسط يا وهاب يا رزاق يا فتاح. اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا فتاح يا باسط يا وهاب يا وهاب يا باسط يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا باسط يا باسط يا وهاب يا رزاق يا فتاح. اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة
وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين.